الأمور رح تكون منيحة. يلا روحي نامي هلا، تأخر الوقت. أنا ما عم صدق، أمار بغرفة جوري بهالوقت؟ ديفيا، أنت منيحة حبيبتي؟ شو صار؟ أنت منيحة يا أختي؟ ديفيا، شو صار لك؟ أنا منيحة، لا تقلق. لكان شو اللي صار لك؟ ما في شي يا روحي، بس دخت لأني تأخرت لأخذت حبة الدواء. جوري، إذا بتريدي تقدمي صينية. جوري، خالتي تفضلي. أنا عندي دعوة واحدة بس، يهدي بال ابني ويمشي على الطريق اللي بيسعده. بتمنى ابني ما يغلط ويقدر ياخد قرار صح ويبعد عن الشر اللي ممكن يعترضه. جوري، انت شو عم تعملي هون؟ ديفيا طلبت مني ساعدها، لهيك أنا إجيت لهون. أنا آسفة، كنت عم أكوي وما حسيت عليك لما فتت. جوري، أنت هون حبيبي؟ شو قوليلي، خلصتي كوي الثياب؟ إيه. هاتيهم. امسك حبيبي البس هاد. بدي عزبك كمان، ممكن تعملي لنا الفطور؟ أكيد.